السلام عليكم. بدي احكي لكم قصة أحمد بيمثل نخبة كبيرة من الشباب اللي أنا بعرفهم هون بأمريكا أو بالعالم العربي. أحمد مناصر للقضية الفلسطينية وصورة القدس والأقصى دائما على البروفايل عنده بالفيسبوك. أحمد مناصر للشعب السوري وحريته، بيجمع تبرعات لليمن، بيهتم بكثير قضايا من قضايا الأمة. أحمد ممكن يستعمل كلمة عبد للإشارة لريفرنسينج واحد يكون بشرته سوداء. أحمد ممكن يتصور كل ما يلاقي حدا أسود قدامه إنه هالزلمة ما عنده وظيفة، إنه هالزلمة مجرم، هالزلمة ممكن إذا نقل وسكن ببيت قريب منه مثلا عنا هون بأمريكا بديربون ممكن يعتبره إنه هو حيجيب معه جريمة، تاجر مخدرات، هذا أكيد تخرج من الحبس. في نوع من عنصرية شديدة بين الأقليات المفترض إنه هي مضطهدة، يعني سوري على لبناني على يمني على عراقي، ممكن يكون في عنصرية ضد بعض أو عنصرية لناس أقليات تانية مثل السود مثل الهنود. بتخلينا نفكر مرات إنه يا جماعة نحن عم نعاني من نفس الشيء، فالأحسن يكون في عنا اتحاد ونفهم مزبوط كلمة أكلت يوم أكل الثور الأبيض. قصة الثور الأبيض يمكن مشهورة وبتعرفوها وحاحط روابط عنها بالفيديو. إنه كان في أسد عرف إنه شاف التيران بقلب الغابة متحدين وصار يقنع الثور الأبيض والثور الأحمر والثور الأسود إنه هن هولي انت اجمل، انت افضل، انت عندك ميزات اكثر، لحتى تفرقوا. ولما تفرقوا قدر الاسد ياخذ كل واحد منهم على حده. ونحن للاسف الاستعمار او الاستخراب مثل ما بسموه جرب فعلا انه يفرقنا عن بعض، وبخاصه اكثر ناس انظلموا بهالشغله هن الافارقه. افريقيا القاره اللي هي غنيه، افريقيا القاره اللي هي خرجت مئات من العلماء، افريقيا اللي شهدت فيها اول جامعه القرويين، افريقيا اللي كانت هي فيها حضاره اوروبا كانت غارقه بالظلمات، لكن اجوا ناس قنعونا اولا انه خارطه افريقيا بعض المرات بيرسموها انه هي اصغر مما هي عليه، وكله هيدا لحتى يخلوا الافارقه يحسوا حالهم انه هن دونيين. مين قال انه الشمال بده يكون لفوق والجنوب بده يكون لتحت؟ مين اللي قال انه اوروبا دائما فوق وافريقيا دائما تحت؟ نحن ضحيه لسنوات واجيال وقرون من الاستخراب اللي احتل عقولنا قبل ما يحتل بلادنا. بهالفيديو اللي بدي اياه منك شغله وحده بس، انه تبلش تنظر نظره ثانيه لاخوانك السود الافارقه سواء بامريكا او بافريقيا. ولما يصير في مجزره، لما يصير في قتل، لما يصير في مشكله بالصومال او بمالي او باي بلد افريقي، يكون عندهم نفس الافكت، نفس الامباكت، نفس الاثر اللي مسلمين او ابرياء بنيوزيلندا او بكندا او بسوريا او باليمن عم بيصير لهم. أول نقطة، الله يخليك ما تستعمل كلمة عبد لما تحكي عن حدا بشرته سوداء. فالعرب مرات، بعض العرب مش كلهم، بيستخدموها عادي انه ايه فلان بشرته سوداء، بس بقول لك انا ما قصدي هيك، ما كلنا عبيد لله. بس يا اخي هذه الكلمة كثير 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 بتضر اخوانك المسلمين او اخوانك من السود حتى لو غير المسلمين. اقرأ عن مالكوم اكس وكيف انه هو لما زار قطاع غزة، لما زار مخيم خان يونس سنة 1964، كيف انه فهم انه نضال السود لحريتهم ونضال الشعب الفلسطيني لحريته تجاه العنصرية وتجاه الصهيونية وتجاه الرأسمالية العالمية والاحتلال والاستعمار من الوسائل العملية. انه لازم يكون في عندك من اصدقائك ناس افارقة، سواء افريكان امريكان او ناس من بلد تاني افريقي. وحتى لو انت عايش ببلد عربي لازم تتعرف على الناس اللي هن جايين من بلد تانية، تعرف عليهم، مش معرفة سطحية، معرفة عميقة. روح معهم كل بمطاعمهم، روح حتى سافر على بلادهم، تعرف على قضاياهم، لانه بالاخير تحت البشرة هيدي وتحت الاسماء والمسميات والجنسيات والباسبور، سواء معك باسبور اجنبي او عربي، تحت كل هيدي في انسان، في دم، في قلب عم ينبض، وفي روح رب العالمين هو اللي خلقها. ولا فضل لعربي على اعجمي الا بالتقوى. انا عارف انه اللي عم يحضروا هالفيديو هن ناس مؤمنين بنفس الشيء، والا لو ما هيك ما كنت حضرت هالفيديو. بس الله يخليك شارك هالرساله مع غيرك، وخلينا كلنا كعرب وكمسلمين وغير عرب وغير مسلمين نحاول نشتغل سوا لحتى ننهي العنصريه البغيضه اللي عالمنا حاليا عم بيعاني منها. والسلام عليكم.